وبغيت نبيع اختي هاد الكنابيات هادو، كيف ما كتشوفي باقا مزيانين ما فيهم حتى حاجه. غير المشكل هو ان الدراري بغيت نحيد كنت نديرهم في بيت صغير وبغيت ندير لهم بيتهم. بغيت ندير لهم بيتهم، داكشي علاش ما لقيتش الضيق، انت عارفه. المهم اختي ها هما مزيانين ما فيهم حتى حاجه. 3 ديال الكنابيات، ها الاول كبير، ها الثاني ها هو، وها الثالث ديالهم، هو الثالث ديالهم الصغير. اللي بغا اختي مرحبا. كنطلب فيهم اختي 10000 ريال، 500 درهم، 10000 ريال. انا من مدينه القنيطره. اللي بغا اختي مرحبا والف مرحبا. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ بخير، لاباس عليك اختي؟ عندي هاد الطابيه ديال الكولوار، هانتي اختي نصورها لك قريبه باش تشوفيها. هانتي اختي شوفي الكفه ديالها كي داير، هانتي شتي، هانتي راه فيها 4 متر على 80. صراحه نحيه بزاف، فيها 4 متر على 80. هانتي ما لحقتش فين نسرحها، شتي انا صورتها قريبه، شتي كي دايره. زربيه ماشي مونكير، الكاليتي ديالها زوينه. الثمن اختي 400 درهم، 06 59 49 70 92، طازه سيدي عثمان. شكرا. السلام عليكم. بغيت نبيع هاد الكوافوزات، هاهما 3 بيهم. هذا الوسطاني بالمرايه ديالو، وهاد الصغيورين هاهما لي كوان. راه عود شوك باقي صحاح. بغيت نبيعهم ب500 درهم. نيميرو التليفون اونقص معاكم. شكرا. السلام عليكم. عفاكم عندي هذا الموكيت فيه الماغو والبيج. انتما الماغو والبيج، الميتراج ديالو 2.5 على 2.5. ها هو. حنا عندنا هاد البلاصه جهه الباب خليناها زايده. بالنسبه اللي ما يحتاجهاش راه غادي يقطعها ويديرها بحال طابيه. حنا دابا حيت عندنا هاد القند فهذا داكشي خليناها مي هي راه 2.5 على 2.5. الا تحيدت هذاك الطرف اللي من لهيه حد من لهنا راه تبقى 2.5 على 2.5. ثمن 400 درهم. اللي بغاه يتواصل معنا في هذا النيميرو 06 19 82 10 51 كازا. السلام عليكم. عافاكم عندي هاد الطلامط شوني فيهم البيج والغوز. الخدمه ديالهم هي السفيفه. ها هما. اللي بغاهم يتواصل معايا في النيميرو 06 19 82 10 51. مازال نقيين، ما فيهم حتى شي تقبه لا تشريقه لا حتى حاجه. هما فيهم 8 د المزاود و 8 د المزاود و9 د المخد. هما اللي بغاهم يتواصل معايا في هذا النيميرو. الثمن 650 درهم كازا. العرض ديال السدادر 65 متر، 65 سنتيم. الطول ديال المضارب 2.5، وكاين 2.45 وكاين 1.5. اللي بغاهم مرحبا. السلام عليكم. اختي بغيت نبيع هذا الفران هذا، فهو اختي في حاله جيده. ها هو اختي ديال التسخان، كيسخن المسمان بالكراس التيبان. ها هو اختي كذلك هاد العصاره هذه. هي اختي، هي اختي الثمن ديال الفران 150 درهم. الثمن ديال الطحانه 1600 ريال. المدينه كازا عين السبع.
الهاتف 06 25 53 08 95. وشكرا. السلام عليكم. هاد البيكاله ديال الاطفال بغيت نبيعها، ديال ولدي، باقا اختي مزيانه، ديال سبايدر مان الدراري اللي كيبغيو سبايدر مان. حاجه وحده الدري ولات كتجيه صغيره، داكشي باش قلت نبدلها له. اللي بغاها يتواصل معنا ومرحبا بكم ان شاء الله على الخير. الرقم ديالي هو هذا، طالبه فيها 5000 ريال. اللي بغاها مرحبا يتواصل معايا على هاد النمره هادي. وشكرا لمولات القناه بزاف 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 على المشاركه ديالها في هاد البيع والشراء. شكرا. السلام عليكم. انا بغيت نبيع هاد صالون فوتويات، ها هو فيه 6 ديال لي فوتوي باقيين مزيانين. بغيت نبيعهم ب1000 درهم قابله للتفاوض. ان شاء الله يكون غير الخير. عندي نيميرو التليفون ديالي. السلام عليكم. اول حاجه كنشكركم على هذه القناه، شكرا لاله. انا بغيت نبيع هاد البرقان، ها هما كبار ب60 درهم. وهاد الغلاي ديال الماء فيليبس، ها هو باقي مزيان 70 درهم. هادي اباغاي ديال الماساج كتخدم بالحجره، باقا جديده ماني استعملتها، 50 درهم. وهاد ديال كتلصق في الحيط ديال بابي الومنيوم، بابي سيرفيات، ها هي باقا جديده عمرها استعملات، بغيت فيها 50 درهم. نيميرو التليفون ديالي. شكرا. السلام عليكم اختي عندي واحد الكمجات، راهم اختي 4. هانتي اختي الثوب ديالهم كيفير، هاهم اختي العرض 70، اختي راه باقيين مزيانين ومع الكاليتي. هاهم اختي الكاليتي ديالهم، هاهم شتي، هاهم اختي كاين يدو القصار، هاهم اختي، هاهم هانت اختي هادي مبصوحة، كلهم اختي هكاك. هاهم اختي بغاهم مرحبا بيه، مزيانين والعرض ديالهم 70. ها اختي من بعد تيبان مع الضو، كيبان اللون ديال الثوب ديالهم، هو هذا الثوب ديالهم. ماشي اختي راه بونج الكحل، بونج الكحل اختي. هانتي هانتي اختي ها العبارات. هانتي بالنسبه اختي العبار، واحد فيه 2 متر 94، واحد فيه 1 متر 80، واحد فيه 1 متر 65، واحد فيه 1 متر 30، والعرض اختي 70. ها اختي الثمن 1200 درهم. الهاتف 06 40 15 34 74. كازا الحي محمدي. شكرا اختي. ها اختي راه ديال البصمه. خوتي خواتاتي السلام عليكم، معكم وفاء مدينه الدار البيضاء. راه بغيت نبيع هاد البلانط هادو، هانتوما راه هما رقيقين وجديدين. راه هذا شوني كاين فيها 12 المخده بحال هكا ديال 60، و4 ديال المزاود بحال هكا، و3 ديال البلانط، واحد فيه 3 متر، واحد فيه 2 متر 15، وواحد اخر فيه 2 متر 15. واللي بغاهم يتواصل معنا في هذه النمره ديال التليفون اللي هي 06 71 77 64 24، والثمن ديالهم هو 800 درهم، يعني 16000 ريال. واللي بغاهم يتواصل معنا ومرحبا بكم. شكرا. السلام عليكم. كيف ما كتشوفوا عندي هاد الطابله هذه راه تاع العود، كيف ما كتشوفوا فيها راه باقا مزيانه، راه ما فيها حتى شي حاجه. عندها هاد الطبقه هذه وعندها هذه الطبقه حتى هي، راه شوفوها شحال عريضه، هانتوما راه قد هكا بالعرض صحيحه. دايره ليها هنايا واحد المجر تحت منها. كنخشي في اي حاجه كتبغيها كتبقى محتفظه عليك بيه. انا راه دايره فيها هنايا بيسي كيف ما كتشوفوا معايا،
وعنده الساروت ومزيانه. وشوفوا شحال عريضه، راه عريضه من هنايا. وهنا هذه راه دجاجه دايرها ليها كيف ما كتشوفوا نتوما. وها المدينه وها العنوان. اللي بغى شي حاجه مرحبا به. والسلام عليكم. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ بخير؟ كي دايره؟ مع الصحه؟ لاباس عليك؟ كلشي مزيان الحمد لله. اختي عندي هاد الزربيه بغيت نبيعها. ها هي اختي، ها هي باقا مزيانه اختي. ها هي ما مقطعه ما طايبه ما حتى حاجه، ديال بيت الكلاس ولا سيجور اللي عنده سيجور كبير. شتي اختي؟ هانتي اختي، ها هي شتيها، هي دلوين فيها زوين. شتي اختي؟ هانتي اختي راه ما طيبه ما مقطعه ما حتى حاجه. هانتي اختي، هانتي اختي باقا مزيانه. اللي بغا اختي مرحبا. المدينه كازا. نمرة التليفون 06 28 69 31 54. اللي بغا اختي مرحبا. نعاود لك نمرة التليفون 06 28 69 31 54. الميتراج اختي اللي فيها اختي فيها 2 متر و33 على 2 متر و63. 2 متر و33 على 2 متر و63. اللي بغا اختي مرحبا. مدينة كازا. شكرا اختي، والله يسهل عليك انت اختي. ها هي باقا اختي مزيانه وشكرا. الثمن اختي طالبه فيها 9000 ريال قبل التفاوض. اللي بغا اختي مرحبا. السلام عليكم اختي. عندي واحد الناموسيه ديال الحديد. ها هي اختي، ها الكادر ديالها. ها اختي راه غليظ وباقا صحيح، فيه شي حاجه ديال العيب اختي، ما مهرسه ما والو. ها انت الحديد ديالها تا هو، الحديد ديالها من هنا حتى هو مهرس، ما فيه حتى شي حاجه ديال العيب، ما مقشر ما والو. ها اختي، ها الماطله ديالها حتى هي. ها اختي، ها اختي، ها اختي، ها الماطله ديالها حتى هي باقا مزيانه. اللي بغاها مرحبا بيه اختي. ها اختي، ها اختي، هاد الثمن ناموسيه بماطله 190 على 90، ثمن 600 درهم. الهاتف 06 40 15 34 74 كازا الحي محمدي. ها يا اختي، اللي بغاها مرحبا بيه. شكرا اختي. السلام عليكم اختي، بخير؟ لاباس عليك؟ شوفي اختي، عندي هاد الفران هانتي فيه 3 الكوان. هادي راه خدامه وهادي راه خدامه، وهادي انت اختي راه فيها داكشي ديالها راه عندي. واللي بغاتو مرحبا بها 300 درهم، ولكن راه فن كيطيب الخبز وكلشي. هانتي الوسط ديالو كي داير، هانتي راه زوين. اللي بغاتو 300 درهم وانوكس الاول. شكرا اختي. 06 59 49 70 92 كازا سيدي عثمان. شكرا اختي وبالتوفيق. عليكم. ناموسيه د 2 بلايص 140 على 190 وجوج كوافوزات صغار. ما يختي باقا نقيه، كاتريات ديالها باقيين صحاح. كوافوزات جوج صغار. الكادر 2 بلايص 140 على 190. ثمن 1200 درهم. اختي دار بيضاء الحي محمدي. شكرا. السلام عليكم. بغيت نبيع هاد البلاي وهاد البيسي سامسونج نيت بوك. المهم باقيين جداد، غير صراحه ما كنستعملوش بزاف. حد ديجا عندي بيسي اخر بلاي بتاع ما كيخدم به وباقي خدام، وطالبه فيهم 1000 درهم، ثمن قابل للتفاوض.
السلام عليكم. هذه صابيه بلديه هوتلين مصوبه سور كوموند، كتصلح في صالون البلدي ولا صالون الرومي. هي فيها 170 في العرض و3 متر ونص في الطول. هي مصوبه سور كوموند بالصوفه البلديه. الاتيكيت باش مشريه. هي كنطلب فيها 2500 درهم. اللي بغاها مرحبا. السلام عليكم اختي، كي دايره؟ لاباس عليك؟ بخير. اليوم غنعرض عليكم هاد البانيني، غندير لكم ثمن مناسب وثمن اللي بدون نقاش. ها هي خدامه، ها هي قمقيه مستعملاش بزاف. ها هي كما شفتوا معايا، الثمن ديالها 2400 اخر ثمن. ندوزو لهاد الفران، ها هو ديال نسخن فيه ولا نشعلو تا هو. ها هي البوله ديالو شاعل دابا تا هو باقي نقي. خفيف للتسخان، راه فيه التوقيت 15 دقيقه، ولا بغيتي تبقاي تزيدي في التوقيت نتيا راه تزيدي. ها هو من الداخل انا دايره فيه الخبز، ها هو بدا كيسخن تحت هنا فوقاني يساروت. ها هو فيه تخدمي الفوق، بغيتي تخدمي لتحت، بغيتي تخدمي بجوج. هانتي هذا 3600 حاجه نقيه، هما بجوج نقيين. والنيميرو ديالي 06 08 62 82 62 كازا. اللي بغى شي حاجه مرحبا. السلام عليكم اختي صاحبه القناه، شكرا بزاف صراحه نفعتينا بهاد القناه. راه الحويجه اللي كنحطوها كتباع وكتعاونينا باش نبيعو ونشريو هكا في ديورنا في صراحه بلا من الناس حتى هما كيتقداو، كنوفروا عليهم بزاف الحوايج وحتى حنا كنبيعو ونشريو. بالنسبه اللي ما عندهاش كيفاش، عندها الدراري صغار ولا عندها هذه ما عندهاش كيفاش دير، يعني خاصها تخدم غير في دارها. شكرا بزاف اختي، والله الله غيجازيكم. المهم الحبيبه انا عندي اليوم بيجامات سولد، انا كنهضر على جديد دابا، شي حاجه فيها السولد ديال القطن والخيط، القطن والخيط دو بياس بالسروال. سلعه ديال الشمال، حاجه زوينه اختي. انا غنبدا لك بهاد البياسه هذه، ها هي في الكري، هذه في الكري حبيبه. هانتي من برا راها قطن، ومن برا راها خيط عفوا، ومن الداخل راها قطن. ها هي مقطنه، ها هو السريويل ديالها راه فيها هكا القليبات. ها هو انا غنفتحها لك، شوفي اليدين ديالها، نجي اختي اليدين ديالها بحالهم بحال السروال. ها السريويل، ها حتى انا غنطلقو لك باش تشوفي. هذا هو السروال ديالها، هاد البياسه في الكري. وحتى الثمن اختي راه مناسب، 80 درهم. البنات اللي بغاو يلبسوا السلعه ديال الربيع وكاين هاد البياسه هادي. ها هي اختي حتى هي، ها هو السروال ديالها حتى هي لا ميم شوز. من برا خيط ومن الداخل
مقطنين سخانين اختي. هذه الميديوم حتى هي بياسه جديده فهمتي اختي. الطول ديالها راه واخا الميديوم راه كيلبسوها تقريبا حتى اللارج فهمتي. شتي كيفاش كتجي. وهذا السريويل ديالها، السروال ديالها ها هو راه فيه بحال هكاك هاد الدوغي هذا. شتي هاد الدوغي ديالها راه مطبوع معاها. هانتي شوفوها السينتور ديالها كيفاش داير. كاينه اختي هاد الكياسه حتى هي السروال ديالها. كنهضر على السلعه ديال الربيع حتى هي من برا خيط ومن الداخل قطن سخونه وديال هاد الوقت. السريويل ديالها هادي ال تلبس حتى الاكس ال. وكاين فيها هاد اللوين حتى هوايا هاد الخرشوفي هكا. سمحيلي راني شاده غير بيد وكنصور بيد. هانتي اختي كيجيو مقصار ما طوال، يعني بالنسبه اللي بغات تلبسهم بحال هكا كثار محترمين ولا هكا. هانتي اختي هذا الخرشوفي. السريويل ديالها هذه السريويل ديالها هكا فيه الباندا مقبوط. شتي فيه الباندا. هانتي اختي ها هو فيه حتى هو فيه هاد الدوغي فيه هاد السقلي هذا مطبوع معاه. وكاين عاوتاني هاد الموديل ها هو في الكري حتى هوايا. هما اختي راهم سخان من الداخل راه غلاط ماشي سميتو. ها حتى هما نفس الصاله الفازي كيتلبسوا بحال هكا. شتي كيفاش كتجي. ها السريويل ديالها والله العظيم الا غير صولد هادو هانتي 80 درهم. راه السلعه ديال سميتو راه اللي غادا تجي راه غادا تشوف اختي. هانتي ها الستيري ديالها راه ماشي ديال المعامل ولا سلعه ديال الشمال هادي ديال الصباليون. هانتي اختي وكاين هاد الموديل حتى هو في الغوز بيبي. راه الموديلات مختلفين حتى هوايا هكاك. هذا اكس ال بالنسبه للمراه اللي عامره شويه. وهاد السريويل ديالها راه طويل دروه ماشي سليم ماشي دروه. هانتي اختي وفيه الزقلي. ها نزومي لك الا بان لك الشيء. وفيه الزقلي وفيه هاد اللوين. كاين هاد اللوين حتى هو في الكري والسريويل ديالو فيه البلو مارين. وهنايا اختي صحابات الكرون طاي هاد البياسه ديال القطن. هادي قطن هانتي صحابات الكرون طاي. بالنسبه للمراه هكا كتكون عامره كيف غادي في الصاله وكا. هانتي اختي كتجي بحال ما هكا. هانتي اختي شوفي الكميمات ديالها كيفاش كيجيو مسلمين ومن هنا كتجي عريضه. هانتي انا غنبعد باش شوفي كيفاش كتجي. هذه قطن وفيها هاد الشبيكه هنايا. هذه 3 اكس ال بالنسبه للبنات اللي عامرين بحال هكا. وهذا السروال ديالها هو طايح اختي قطن ماشي ليكرا ولا داك بيزو داك اللي كيعرق ولا. هانتي هذا راه قطن اختي خيط يا ربي ماشي قطن خيط. هذا السروال ديالها في الكحل هذه في الكري نوار. صحابه الجابادور هذه تا هما ديال القطن. هذه جابادور ديال القطن. ها هي بالسروال ديالها ديال جابادور ديال القطن بالسروال ديالها. هي هذه كبيره هذه كرون طاي الطويله ديالتها. كاين هاد اللوين كاين اختي وكاين هاد اللوين. واخيرا وليس اخيرا كاين عندي هاد السروال يصولدي بالنسبه للبنات الكتريك نايك رطب وغزال وثمن زوين بصراحه غير مصولدي. هاوتا هانتي اختي طويل بحال كاك البنات اللي كيبغيو يلبسو كيتلبس مع قبيه ولا هو كيجي هكا ماشي سليم ماشي هكا. يجي سروال وعرفتي
التوب ديالو غزال والله حتى التوب ديالو فن، ما نقولش لك. اللوينات اللي فيه هاد الخضر هكا، وفيه هاد الغوص اليكتريك، وفيه هاد الزرق هاد بلو بحال البلوغوا ماشي كتشوف. ها هو هاد الزرق، وفيه هاد الاورانج. عرفت اللوينات ديالو كيحمقوا. هذا ب 30 درهم. ونسيت اختي ما قلتش لك الثمن ديال هاد الكرون طاي، هذه 1800. شي حاجه زوينه اختي. انا راه جبت هاد السلعه ماشي ديال البلاد، ماشي شي حاجه كاليتي، شي حاجه زوينه. هذه ب 1800. وحتى هاد الجبادور حتى هي ب 1800. والطويله ديال الجبادور هذه حتى هي 1800. وهذوك اللي وريتك في الاول هاد الموديلات هادو 1600. بالنسبه للرقم ها هو اختي، الرقم سباته وسبتو لحد كنكون في دار السلطان. تواصل الانسان فقط. الله يجازيك بخير اختي. لوحي لي الفيديو عندك وشوف، سمحي لي الا طولت عليك. شكرا بزاف.